السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على مولانا رسول الله وآله وصحبه أجمعين. إخواني في الله، تحياتي لكم جميعا ومرحبا بكم في هذه القناة، قناة فلاش فوت. كما لا يخفى عليكم، المنتخب المغربي، كما تعلمون أن المنتخب المغربي ولا قبلة للحديث في الصحافة العالمية وخاصة في العالم العربي. أما بالخصوم الوحدة الترابية فحدث ولا حرج، راهم تيجبدوا المغرب ليل نهار. على كل حال المغرب راه هو في كوت ديفوار، وانطلاقة غتكون في 13 يناير، يعني يوم السبت إن شاء الله، اليوم الخميس. وبالتالي حنا ديما المغاربة تربية الملوك، ما كنعاديو حتى شي حد، و le meilleur qui gagne كما تيقولوا الديمقراطيين في الافكار ديالهم، ماشي بحال الخبثاء اللي في الدولة اللي من هوك. القنوات ديالهم جميعا تيجبدوا المروك ويجبدوا المغرب وتيجبدوا القجاع وتيجبدوا المؤامرات وهذا من ضعف الفكر والثقافة، لان الدولة اللي ما عندهاش الهوية c'est normal ان غيكون عندها هذا المبدا في التفكير وهاد الانتقادات المجانية. على كل حال تحية للمنتخب المغربي اللي شرف العالم العربي وشرف الكرة الإفريقية والعربية في قطر، المرتبة الرابعة اللي ما عمر شي فريق عربي أو إفريقي وصل لها، وما عمرو تنظن أنه غيوصل. وخاصة الناس اللي تيهضروا بزاف واللي عندهم اللسان كالكراغيلة بني كرغل. على كل حال تحية للمنتخب المغربي، تحية لجميع عناصر المنتخب المغربي وعلى رأسهم وليد الركراكي. تحية لكم جميعا وبرافو عليكم، وتحية للقجع فوزي القجع اللي تيخلي الإعلام الكرغولي أنه تيتخبط في البكاء والعويل ديالهم ليل نهار ضد المروك وضد المغرب وضد الكرة المغربية وضد الرموز ديال البلاد. تحية لكم جميعا، عاشت المملكة المغربية الشريفة ولا عاش من خانها. تحياتي لكم جميعا، وما تنساوش دعم هذه القناة فلاش فوت للرد على الكراغيلة والإعلام العربي عموما. إذا غنشوفوا التقرير ديال المنتخب المغربي. حقيقة أن المنتخب المغربي عند رؤيتك هذا أو متابعتك لهذا التقرير حتما ستذرف الدموع كما جاء في العنوان ديال هذا الفيديو. وملاحظة أن هذا الفيديو راه سيبث في القناة الأخرى، قناة أبو أدم مغربي، للرد على الإعلام الكرغولي الخبيث. إذا تحياتي لكم جميعا، ما تنساوش دعم هذه القناة لمزيد من العطاء والتقدم إن شاء الله بحول الله، بفضل الله وثم بفضلكم سنستمر للرد على الكراغيلة وكل من يعادي وحدتنا الترابية. الله الوطن الملك. تحياتي لكم جميعا والسلام عليكم ورحمة الله. نشوفوا التقرير إن شاء الله. Voilà, le Maroc, bah, c'est notre patrie, c'est notre pays déjà. Et puis voilà, c'est aussi un peuple de football et qui malheureusement n'a pas vécu les moments qu'il aurait mérité de vivre dans son histoire. Et donc voilà, aussi on avait ce devoir de rendre fier tout ce peuple. في 98 مع l'Écosse. Donc le challenge ديالنا كان هي في السيمانة نديرو اللي ما درناش 40. قلت لي زعما كنحس بالدوخه وداك الشيء، قلت لي ما عرفتش واش نقدروا نديروا changement دابا ولا لا. شاف فيا تا هو دار قال لي والله ما عرفت. كنا حاسين وكنا كنهضروا على بلجيكا غادي On va dire pas de protéger le minimum le match nul، بالحق ما نصيدوش. حنا عارفين غنطيحوا مع les finalistes ديال la dernière Coupe du Monde ومع le meilleur milieu de terrain في العالم. Donc مع l'humilité ديالنا. ما مشيناش باش نقولوا لا، غنمشيو غنربحوا، غنمشيو attaquer وغنفرحوا الناس كاملين في العالم يشوفوا شنو هي الكره المغربيه. لا، مشينا بديك l'attitude ديال les grandes équipes. لعبنا mais pas ليبيريا، لعبنا شويه مع شويه ماشي خفنا mais مع شويه مع ال frein، ما بغيناش نديرو les erreurs وكل شيء. Après, ce qui est très important, c'est qu'on n'a pas perdu, on n'a pas pris le but. Mais ce match-là, il nous a beaucoup servi pour le reste. On savait que leur milieu de terrain était leur point fort. Parce que quand tu joues contre des joueurs de classe mondiale, hein, tu avais Modric, tu avais Kovacic, c'est des grands joueurs qui jouent dans des grands clubs et on savait que ça allait jouer dans le milieu de terrain. Et je pense qu'on s'est bien débrouillé à ce niveau-là. والوقيته اللي حتى حنا قدرنا يعني نكريو شي حاجه فكرينا، ولكن ما يعني بحال قلتي بالعقل، يعني ما بقينا vraiment concentrés و كما كنقولوا يعني ما بعناش راسنا يعني هذاك الماتش الاول. دخلنا ودرنا ديك اللعب ديال حكا راه حنا المغرب غنلعبوا، غنشدوها وهادي ونديروا، غادي ماركيو علينا ونقولوا آه لعبنا مزيان، كيف تنقولوا حكيناهم، دورناهم، وفي الاخر شحال درنا؟ خسرنا. تخسر الماتش الاول ديال Coupe du Monde، تخسر واحد 80% بانك راه دوز لل deuxième tour. هذه logique، يعني الماتش الثاني غادي تدخل عندك des doutes، غتدخل ماشي en confiance، وغادي عاوتاني تقدر دير ماتش متعادل ولا شوف شنو غدير وتمشي عاوتاني غنبداو نهضروا على السيناريو ديال لعبنا ثلاث الماتشات ودخلنا. فهاد الفرقه اما هو اما منير، حتى رضا اللي جا معنا. بالحق le niveau ديال منير وديال ياسين كيعطيك مرتاح حتى في la défense، كتعرف justement بحال اللي قلتي في les 1 ou 2 arrêts. عاوتاني التجربه يعني و le talent ديال اللاعبين اللي خلانا، يعني واخا داك اللحظه اللي حاولنا حنا نديرو un peu plus في الاخر، يعني كانت واحد la vigilance، كانت واحد la concentration، ما كانتش واحد les pertes de balles اللي هما bêtes اللي كنا نقدروا نتصيدوا فيها. في les balles arrêtées كنا مركزين، فكان plus واحد يعني داكشي psychique اللي خلانا يعني باش ما نتصيدوش في الماتش ديال كرواتيا. الهدف ولا خصنا نلعب، donc هذاك التصرف جا من ماشي حيت وليد مثلا، لا، هذا حيت المغرب غيتمارك عليه بيت. donc هنا تتولي المساله تيخص التدخل بسرعه، وفعلا قمنا بداك الشيء، ولكن شدينا في المرابط. قلت دابا انت يا جيبي كده دابا مره اخرى راك ما تدخلش تلعب، تنوض صداع بين المدربين. If you lose the first game, it's gonna be hard to go through to the next round. So it was a hard game, but I think, yeah, I don't have to talk a lot about it. I think we showed the passion, we showed the fighting spirit, and yeah, we showed the Moroccan way. ملي تصاب نصير المزراوي نط ندير العمليه الاحمائيه. Une fois كيف نط قلت هذه هي الفرصه اللي كنت كنتسنى من شحال هادي وخدام عليها من شحال هادي. هذا قلت كنت نتحاور مع راسي، كندير عمليه احمائيه وكنت مع راسي كنقول هذه هي الفرصه ديالي، خاصني نكون في المستوى، بلاد كامله كتسنى، 40 مليون. هذا المنبر اللي صراحه حيد عليا كاع الضغط، قال لي ادخل ولدي ان شاء الله بحال ديما كيما الوداد والله يسر لك. الحمد لله هاد الكلمات عطاوني واحد الثقه في نفسي كبيره وحيدوا عليا الضغط كامل الحمد لله، وربي يسر لي وكانت النتيجه ايجابيه. فيما كيبغي يدخل تمشي عنده نقول له يحيى جنون جنون، خاصك تحرك ليا، حيت حنا في الوداد اللي انا كان ملي كنكون داخل شي ماتش تيقول لي، حيت انا مسمي الجن في الوداد، تقول لي الجنون جنون، صافي كنسمع ديك الكلمه كان تنقولها ليه مسكين كيدخل كيتقاتل كيهادي، وشوف ربي يسهل وكان مزيان في la Coupe du Monde. Après اللي بقى فيا هي مور هذا الماتش بزاف الناس، انت عارف دابا كاين les réseaux sociaux، واخا tu veux protéger le joueur كيدخلوا حتى لعنده مع التليفون مع les avis négatifs. Donc حسنا حنا في l'hôtel mais ضراتو شويه. انا درت الخدمه ديالي في الندوه الصحفيه، قلت من الاول عندنا الثقه ومازال عنده الثقه، وانا عارف شي نهار هو اللي غيربح المغرب parce que عنده des qualités au-dessus de la moyenne. الماتش كان كيحاول يترانكيليزيني شي شويه، كنت معصب حقاش ما كانوش كيخرجوا لي الحوايج و الشعب المغربي كانوا كي هذيك la critique، ياك كانوا شي حاجه عاديه. كا ما كانش مزيان حق هادي حق هادي ومن. تنقولش لك غير من les réseaux sociaux، حيت حنا déjà حنا وصلنا لواحد الوقت اللي تنهضروا في les réseaux sociaux اكثر من تنهضروا على داكشي اللي في ال terrain. هذا اللي c'est dommage، وصلنا لهاد الشيء هذا اللي وصلنا ليه دابا ديال ما بقيناش نشوفوا كره، ما بقيناش كنهضروا على كره. تطرح مع شي واحد تهضر معاه على كره، تحس به كيفهم في كره. Rapidement باش ما نصيدوش الدراري اللي شفنا les 3 jours، on revoit vite باش اي واحد يعرف شنو خصو يدير. Les grosses équipes, chaque fois que je traduis, les grosses équipes فراقي كبارين الدراري، elles sont premièrement bien organisées, elles prennent pas de but et après مع الدراري اللي عندنا القدام، les joueurs de talent, ils nous font gagner les matchs et on a aussi les coups de pied arrêtés. Par contre اللي درنا ضد la Croatie هادي، on le perd pas. ما نخلوهاش parce que اليوم شي واحدين باغي يبانو. كنخدمو، vous avez fait un grand match contre eux، نخدمو encore اليوم ولا خصنا نجريو 50 دقائق، 60 دقائق، 70 دقائق. عندنا الدراري في le banc اللي غيعاونونا. مره اخرى الدراري، قلت لكم le banc غيربحنا، خويتو بيا باش ما نكذبش، ماشي كاملين. غنسالوها اليوم، نربحوا باش ان شاء الله نتهالوا اليوم حق بالكره ديالنا، حق ما نخربقوش، ماشي نبقاو ديك هادي على والو. Concentrés, intelligents، حق نلعبوا الكره. فين هو الحلول الدراري؟ Stop. شوفوا، tout le temps on fixe, on revient, on va là. Regardez فين هما. Ok, donc on fixe، لعبوا حنا حق خصنا واحد قافز اللي غيخرجها ويلعبها. الوالدين ديالنا مشاو، شي واحدين لكندا، شي واحدين هولندا، بلجيكا، الالمان، طاليان، فرنسا، اسبانيا. كاين اختاروا المغرب. علاش؟ على الوالدين ديالكم. ما تكذبوش، ما تكذبوش. Pour les familles، كتبغيو les familles ديالكم. هاد اليوم الشعب غيكون معانا، ستاد عامر عامر في المغرب. كيستناو غير منكم غير تقاتلوا الدراري، ما تصيدوش، غير تقاتلوا. ماشي الوالدين ديالنا داروا هادشي كلشي باش ترجعوا باش ما تفعل بلجيكا تخافوا. غنلعبوا الكره ديالنا بحال شنو غنلعبوا الكره ديالنا؟ سباع ولا عراب، تيكي تاكا، نتحركوا اليوم والمغرب كامل كيشوفكم. اليوم غنديروا هاد الماتش وغنتعاونوا ان شاء الله الدراري، d'accord؟ لا، ما غنعاود لك، حنا ما كنمشيوش مع l'option ديال التعادل، عمرنا. ويقدروا يقولوها لك الدراري، كنمشيو باش نربحوا. بالحق اي ماتش عنده السيناريو ديالو وعنده la vérité ديالو. مره مره كتبغي تمشي باش attaquer والفرقه اخرى ما كتخليكش، مره مره كتبغي défendre وكتخليك الكره. حنا par contre مشينا باش نربحوا هذا الماتش. كنا باغيين نربحوا الماتش parce que كنا عارفين ولا بغينا الماتش الثالث كنا عندنا كلشي في يدنا، كان خصنا نديروا un grand match وهو هذا الماتش finale. I think the key was that we were a team, a family, all together. We did it all together. All the players, the fans, our families who were with us, the staff, everybody. We were one family. We fight for each other. We fight together. And I think you saw the fighting spirit. I think this was the key to do this, what we did. Il nous a tout simplement dit, les gars, غير Ce qui va se passer, ça va se passer. غير نتوما غير لعبوا, le plus important تلعبوا بلا les regrets. نتوما capables. شكون هما؟ شنو عندهم اكثر منا؟ ما عندهم والو. نتوما غير لعبوا، كونوا déterminés, suivez les consignes ديالي و après لعبوا الكره ديالكم، ان شاء الله غنربحوا مع البلجيك. وهي هذيك، donc ملي سال الماتش، donc كان هنا ضارني جنبي و donc ما كنتش كنقدر يعني نطيح على جنبي اليسار و حتى في des actions، مثلا ملي كن dégager كره ولا شي حاجه كنحس la hanche ديالي انا كضرني. هي هذيك، donc منين دويت مع الدكتور هيفتي كنا donc شفنا باش يعني ندقو واحد البرا ديال l'anesthésie باش من زعما يكون داك l'impact وشي حاجه ما نحسش. حس ب un malaise، جاتو الدوخه وتذكرت مع وليد. فهمتي، وقفنا. هي هذيك، دويت مع رومان، قلت ليه زعما كنحس بالدوخه وداك الشيء، قلت ليه ما عرفتش واش نقدروا نديروا changement دابا ولا لا. Dans le couloir et avant de rentrer sur le terrain, il me dit qu'il est pris de vertige et voilà, la tête qui tournait, qui se sentait pas très bien et que peut-être pour lui la meilleure des choses, c'était pas forcément de De jouer le match. Viste, no, Bono no se encontraba bien y bueno, yo salía, bueno, íbamos a ponernos para el himno nuestro y bueno, ya en ese momento yo a Bono no lo veo bien y él me hace señales que me prepare. Entonces, bueno, yo al final no sabía que se encontraba tan mal porque él me dijo: "Prepárate". Entonces yo pensaba en, bueno, en cuanto acabe el himno, salir a calentar y prepararme por si había que entrar, ¿no? Si no se encontraba bien y bueno. Parce que ما سخانش ما غيدخل لك في الماتش هيدا les 10 premières minutes مهمين و surtout les joueurs بحال اللي قلت لك كان عندنا un groupe soudé و le discours ديالنا ديما كان حنا groupe اللي غيدخل غيقضي الغرض. Donc le discours كان هو هذا ملي دخل قلنا صافي ما طرا والو حنا عارفين شنو غنديروا اللي غيدخل غيدير الخدمه ديالو. ومنير الصراحه برافو عليه parce que باش تدخل هيدا ماشي سهله. Lleno de marroquí, de nuestros aficionados, ¿no? Yo creo que o sea, mayor motivación que esa no hay. No hay. Tener a mi familia ahí al lado, mirándome, a todo Marruecos, a todo el mundo apoyándonos, yo creo que más fuerza que eso. Y bueno, y mis compañeros, la verdad que el saber que confían en ti, ¿no? Que bueno, que me mostraron su confianza en ese momento. مباراة بلجيكا مختلفة على كرواتيا. كما قلت لك كرواتيا كانوا بحال نقولوا واحد frein عندنا ما قادينش ما بغيناش نغلطوا بهذا المعنى ما بغيناش نغلطوا حيت الغلط غيكلفك الاقصاء من المجموعه. ملي خدينا النقطه الثقه بدات كطلع وخديناها بالاداء زعما خديناها بالاداء وعرفنا باللي وقفنا ضد وصيف البطل. Avec l'envie qu'on avait, l'envie de, voilà, encore une fois, de donner, de montrer ce qu'on pouvait faire, que voilà, que le Maroc n'était pas juste arrivé en Coupe du Monde par hasard, mais qu'on voulait montrer qu'on avait des qualités. Et je pense que mentalement, on était plus fort qu'eux, tout simplement. On était plus focus, plus concentré. Et ça s'est vu, on a continué à donner jusqu'à la fin et c'est à la fin qu'on marque les buts. Énervé trop. Et même le but, s'il est accepté, j'ai pas été calme. C'est pas comme si que nous, on avait gagné le match. ماشي بحال اللي ربحنا الماتش. On reste concentré comme une grande équipe. On marque, on est content, on se replace. Encore? Tu viens de me faire des problèmes, toi. Il a pas Hakimi, au lieu d'y aller, tu viens, un, et il vous pique le ballon. Bam. Et reviens. Et tu fais ta bonne prise de balle, ou tu remises. Et quand ils viennent, si on n'a pas de solution, on va à l'autre côté. الدراري 45 دقيقة وحنا مازال بالروح وغنربحوهم. On va marquer. قبل كل ماتش كان كيوري كيصيفط لي واحد ال message كان كيقيس لك قلبك فهمتي وكان كيورينا المغاربه شحال هما كيتسناو فينا باش نديرو شي حاجه زوينه ونفرحوهم اللي عندهم الفلوس اللي ما عندهمش الفلوس اللي ساكنين في الزنقه اللي ساكنين في المهم كلشي كان كيتسنانا وكلشي كان فرحان. انا normal كنت كنحلم بهذا الشيء فهمتي باش نلعب Coupe du Monde حيت مازال ما كنتش ما لعبتش حيت اول ماتش كنت قبل اول ماتش كنت كنتريني بوحدي حيت كنت مشيت blessure وثاني ماتش كنت عارف يمكن نقدر ندخل اليوم و بحال قلت لك ملي كنت صغير كنت كنحلم باش نلعب Coupe du Monde وباش نماركي المغرب في Coupe du Monde حاجه احسن حاجه تقدر ديرها في الكره ديالك. L'humilité d'un entraîneur, c'est مره مره كتمشى شي حوايج مره مره ما كتمشاش. شفتي le changement ديال صابيري مع بوفال و ابو قلال يمكن في ديك الوقت بوفال كان بدا كيقلع وبدا كيدخل في الماتش بالحق شفت شي حوايج اخرين ولا ما كانش ما كناش ماركينا يمكن كانوا غيقولوا كيفاش خرج بوفال. مزيان في الماتش كنت مزيان كنت عاد كندخل confiance كان les espaces وكلشي و كنحس براسي comme quoi عندي الفرصه باش نعاون les copains وباش نربحوا هذا الماتش ولكن الحمد لله direct après on a marqué et on a gagné ce match là c'était le plus important. شي حاجة اللي كندير ديما، كنحلمو كندير النيه، كنصلي وكان كان كان كنترينا ديما في 100%، وهذا شي حاجة اللي بغات. You need to believe, you need to believe and you need to work hard and to make your dreams come true. Of course I say إن شاء الله كنسجلوا مع بلجيكا في you can shoot, and I said, "Okay, I gonna give a cross." He said, "No, shoot." And I said, "Okay." لا كنا عارفين كورتوا, mais c'est pas vrai. C'est une stratégie qu'on fait اللي درنا في les matchs avant. غير مع les matchs كنديروها احسن. كنت كنديرها مع الوداد beaucoup, cette phase arrêtée. كان عندنا des joueurs اللي كيضربوا مزيان، داودي ولا عطية الله. ديال عطية الله كان ماركا واحد coup franc هيدا مع بيترو في demi-finale. Donc c'est quelque chose qu'on travaille, mais pas spécifiquement على البلجيكا. كنا عارفين في les coups de pied arrêtés مع بلجيكا on pouvait marquer, mais هاد الطريقة غنقولوا ديالنا خصنا نسدو، وكان خصنا واحد اللي طويل وصحيح، وياميك عنده هاد les qualités. بطبيعة الحال فالمدرب هذا هو الدور ديالو، انه كيقرا الاحداث ديال المباراه، لحقاش كنا رابحين ب1-0 والفريق البلجيكي كان ضغط علينا واحد شويه، لحقاش قربت الدقائق الاخيرة من المباراه، دخلني اننا باش نسدو، نزيدو نحاولوا ن renforcer la ligne ديال la هو هرب من ليها، صافي هرب هو بلا ما يشوف. داكشي علاش حكيم ال niveau ديالو كتعرف بلا ما يشوفك هو عارفك انت فين كاين. صافي انا خديت بلاصتي ونقول ان شاء الله تجيك الكره، هو بلا ما يشوف عطاها ليا، وصافي خصك غير تضربها مزيان. لا ضغط، والله العظيم ما فيش مباراة ولا ماتش نمشوا ونتفرجوا وقبلها ونجهزوا واللبس ديالنا ولا الشعار يعني كانت مزيانة، لكن فيها الضغط وندعو. وكان سبحان الله كل يوم بعد الفطور ل 11 ونص، في قطر كان عندنا صلاة الظهر كانت ل 11 ونص، كنا مع ال 11 وربع نمشوا نتمشوا للجامع، نصلوا وندعو مع بعضنا ونرجعوا. سبحان الله، يعني والله احسن اجواء، الله سبحانه وتعالى اعطانا واعطاهم كل شيء. احساس لا يوصف. انا ما كنتش مازال في قطر، كنت هنايا انا والوالدة وبناتي بجوج كنتفرجوا، شاعلين لابسين حتى حنا المنتخب، جالسين تنتفرجوا داكشي. راه ما تخيلش. اول حاجة يعني بدا الغوات وبدا البكا، هذه يعني ما بحال اللي الجمهور جالس تما، بحال اللي حنا في الدار. Stress بزاف، بانه خايفين، بغينا الدراري يلعبوا مزيان، بغيناهم يديروا يعني شي حاجة اكثر من الجهد ديالهم باش حنا نبينوا العالم بان المغرب راه كاين. بغينا يعني كنشجعوهم في التليفون، في هذا، المهم كنقولوا لهم ديروا اقصى الجهد ديالكم. المهم حتى حنا بغينا نبانوا، المغرب حتى هو بغينا يبان. المغاربة في الزنقة كيحتفلوا بك، الحمد لله. دابا رجعوا 1-0. اللي واحد البنت في fauteuil roulant كتعيش معاكم الماتش. Donc ملي واحد كيعيا، ملي واحد كيفهم في راسو، كيسحب له هو اللي كويري في هاد الفرقه، اللي راسو كيقول انا غنمشي اليوم وغيفكر في هاد الناس، يفكر غير يقدر يموت في ال terrain، ماشي مشكل، c'est pas un problème, d'accord? هاد البنت هادي ولا كانت تقدر تنوض غتنوض غتنوض. هادي c'est le meilleur médicament اللي تقدروا تاخذوه المغاربه، le meilleur médicament. ولا عندكم النية الدراري et que vous êtes prêts, parce que c'est votre pays, à rentrer comme il a fait Mounir à la dernière seconde. ما موجود دخل، ماشي مشكل. ابو خلال اللي دخل، صابيري، الدراري كاملين اللي كيدخلوا، عبد الرزاق كيتقاتلوا، كاملين اللي كيستناو الوقت ديالهم، وكاينين اللي blessés غيدخلوا encore اليوم وغيتقاتلوا. هي هذه الفرقة ديالنا الدراري، هذه اللي مهمه. باش نسالي هذا الماتش، pour moi c'est toujours ça. والخدمة ديالي الدراري سهلة سهله، مش بحال اللي قلت، ماشي انا اللي كنلعب، ماشي انا. انا اش كنهزكم الدراري؟ انا كنهزكم الدا. اليوم اللي ما بغيت نشوف واحد الفرقة اللي خايفه، اللي خايفة تخسر، اللي خايفة تبدا تسول شنو داروا هادو. هادي كانت قبل، هادي المغرب ديال قبل، ديال 2018، ديال حنا 2004، اللي بغيتو. كنا كنقولوا ولا خسرنا وهادو وهادو سالات. C'est vous la nouvelle génération. Nous, on est le nouveau Maroc. Nous, on rentre, on va gagner. Nous, on regarde la première place. مشينا باش نربحوا، كنا باغيين la première place وما بغيناش نطيحوا في ديك الشيء اللي طرا مع المغاربه، مع الفراقي ديال المغرب قبل. ديما الماتش الثالث كنديروا les calculs وكنبقاو نهزوا التليفون، كنشوفوا الراديو اش كيديروا يا اخرين. كنا عارفين ولا خسرنا وبلجيكا يربحوا بواحد ولا شي حاجه نكونوا نتقصاو. الحق l'ambition ديالنا كان هي ندخلوا في l'histoire، نكونوا premiers ديال ال groupe، نديروا deux victoires اللي يمكن في toutes les coupes du monde ما درناش. درنا une victoire في 86 مع البرتغال، درنا une victoire في 98 مع l'Écosse. Donc le challenge ديالنا كان هي في السيمانه نديروا اللي ما درناش 40 سنه. Je me rappelle les mots que j'ai eus juste avant de rentrer à l'échauffement, qui ont été, voilà, de dire de se regrouper, de se demander, chacun de se demander est-ce qu'on veut rester encore à Doha ou est-ce qu'on veut rentrer chez nous. Donc la réponse, elle a été simple et claire pour tout le monde. Et chacun d'entre nous, c'est qu'on voulait rester encore à Doha. Donc à partir de ce moment-là, voilà, on savait ce qu'on avait à faire pour ce dernier match. اولا الماتش ديال كندا، حيت انا بحال مزيود في كندا، donc كعارف منين كتكون نقدر الماتش ما يطلعش كيما هادي وكتولي واحد كيقول لك حكا راه باع الماتش ولا فهمتي. كندا كانت مزيانه بزاف، غير كانوا خسروا جوج الماتشات ديالهم الاولين ولكن كانوا يقدروا يربحوهم. ما كانتش راه حيت كانوا خايبين، كانوا مزيانين. وفي الاخر حنا كنا ما خصناش نخسروا، ياك كنا خصناش نخسروا. صعيبه باش ما تلعب باش ما تخسرش. حنا قلنا خصنا نلعبوا باش نربحوا. ما كانش الضغط في مباراة كندا، كان الضغط الكبير هو في مباراة بلجيكا، نقول لك الصراحة، حيت مباراة كندا كنا كنتسناو الماتش ديال بلجيكا وكرواتيا يقدروا يكونوا مفاجآت. حنايا دخلنا قلنا خصنا نربحوهم، حيت لا جيتي تشوف كنا خدينا نقطة ضد المنتخب الكرواتي، ثلاثة النقاط ضد المنتخب البلجيكي، وكندا ما كانوا خداو حتى نقطة. Donc قلنا حنايا فايتينهم، زعما بكل احترام لهم، حنا عندنا ثلاثة النقاط، donc هما اللي خصو يخافوا منا. Récompensé واحد اللاعب اللي ماركا في اي compétition مع المغرب، في les coupes d'Afrique ولا في كاس العالم. Donc voilà، كان le challenge ديالو يماركي في هاد Coupe du Monde، وانا كنت عارف ملي غيماركي هاد ال but غيطلق. Donc هادي اللي كانت كاينني، ملي شفتو ماركا كنت فرحان parce que عارف غنجبروا واحد يوسف اخر مور الماتش. ولكن كيوقع هذا الشيء، غنقول لك لا، منين تلقينا هدف والله العظيم الا الثقه كانت طالعه. عندنا واحد من احسن الحراس في العالم، عندنا لعابه كيلعبوا في دوريات كبار، زعما علاش نكونوا مخلوعين؟ تلقينا هدف، OK، كنا رابحين اصلا ب2-0، تلقينا هدف، صافي خصنا نكملوا هكاك ونحاولوا نزيدوا نماركيو الثالث، ولا ما كتبش نخرجوا ب2-1. لا بديتو كتسناو، لا بديتو you begin to joke, you think the game is easy. Si piensas que el partido es fácil, empezamos tiki-taka en nuestra área، كنبداو نلعبوا ديك الكره قدام ال carré ديالنا، sans vraie erreur technique غيماركيو ومن بعد غتدخلوا في le doute. دابا ABC كنجيبوهم كيجيو، واحد المره اللي كيضيع عندنا l'espace باش ماركا يوسف، كاملين طالعين وانتم كتبقاو هنا باغي تخرجوها صحه. Oh bien sûr، ملي كتخرجوها صحه، برافو. من بعد كتبدا تفلاو، ماشي كتشموا الريحه ديال الماتش ساهل، كتبدا تفلاو. On n'est pas là pour s'amuser aujourd'hui, on est là pour se qualifier. C'est comme dans le travail tactique. Là, il n'y a pas d'orgueil. Il n'y a pas d'orgueil. ما كاينش ديك الناس خاويه الدراري. غندخلوا غنجيروا الماتش بحال فرقه كبيره. Quand il faudra calmer, on calme. Quand il y a un 6 mètres, on calme. Quand il y a une touche, on calme. ومن غير على الكره نمشيو نماركيو الثالث. Et après الدراري غيدخلوا، نتوما غيدخلوا غيعاونوا. هذه هي la qualification. كان عندكم قبيله كان عندكم سهله، دابا حيدوكم يد واحد يد واحد. حيد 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 حيد، والله ما يحيدوها الدراري. عندكم هنا la qualification ديال الحياه ديالكم. Ça vaut le coup de mourir. Ça vaut le coup d'avoir les crans, de dire: challenge me, I'm down. قربتي تدخل في l'histoire، دوز بحال 86، donc c'est normal كاين la gestion émotionnelle. هادشي اللي خصنا مازال نخدمو، غتجي مع الوقت، مع les qualifications Coupe du Monde غيبداو يدخلوا مرتاحين اكثر الدراري. على هادشي كنرجع على هاد الدراري اللي كنجيبو صغارين باش يعيشوا هاد الماتشات، باش من بعد كاس العالم اللي جايه ان شاء الله ولا تاهلنا. كونوا مرتاحين في هاد الماتشات هاد. Émotionnellement، انت ملي كتكون يعني قربتي توصل لواحد الهدف، فما كتبغيش تاخذ ال risque، كتبغي يعني au maximum يعني تدافع على داك الشيء اللي حققتي. و surtout عندنا الدراري اللي يعني مزيانين في اللور، بالاخص الدراري اللي مزيانين في les duels و défensivement، يعني مرابط هو كان كيعاون بزاف. لا، ما نخليهمش يحلموا يقدروا يربحونا ولا شي حاجه. Et se retrouver un peu dans la position où on s'était retrouvé, nous, 4 ans auparavant, contre l'Espagne, qui jouait sa qualification. Nous, on n'avait plus rien à jouer, on jouait libéré. Donc on savait que nous, il fallait qu'on reste dans notre schéma de jeu, qu'eux allaient prendre des risques et qu'il fallait qu'on se serve des risques qu'ils allaient prendre pour les contrer et pour essayer de tuer le match derrière. Il y a ديك la pression تكون الاول، تخلي ديك la qualification، وواخا هيدا ملي كتقرب من الاخر، انت لاعب وكتقول غنديروها، صافي حنا داخلين في l'histoire. عرفتي، انت لاعب وكتقول 86، parce que حتى حنا صدعنا على 86. Donc ملي كتقول لهم، كيقولوا حنا قرابين، donc كتدخل ديك le stress. Donc هي هذه اللي طرات. ولكن الدراري كانوا مستوى كبير. دخل جواد، كنظن تا هو دخل في la deuxième mi-temps. يعني الدراري اللي دخلوا كانوا في مستوى كبير وحافظنا على ذاك النتيجه. 4-1، غادي نتحاولوا ندافعوا حنا في la ligne ديال la défense، ندافعوا بخمسه. كنت دخلت لعبت في الوسط انا، ولعب رومان سايس الوسط، ولعبت انا à droite باش نعاون نصير مزراوي، لحقاش كما كتعرفوا الفريق كان عنده المهاجم اللي كيلعب في بايرن ميونخ. زيد انا موجود. الحمد لله دخلنا وقدرنا زعما كتحط الاضافه، زعما واحد اللاعبين اللي قدموا اضافه كبيره، قدموا مباراة كبيره، كتدخل تعاونهم، خص تكون موجود. هذيك المقابلة كان فيها ضغط اللي كبير اللي عشته انا مع نفسي بعد شخصيا، حسيت بواحد الضغط اللي كبير، ولكن الحمد لله بالعزيمه ديال الرجال والروح القتالية ديال الفريق استطعنا اننا نفوز ب2-1 ونتاهل على راس المجموعه. يعني شفنا واحد ال motivation اللي يعني باش توصل لهاد ال motivation خصك تكون قسي اللاعب بزاف. حتى واحد ما كانش عنده ديك la mentalité ديال لا غالب انا توعات هادي ما نقدرش. لا، تشوف لعابه يعني تتشوف راه الا زاد لعب عاوتاني راه يولي عاوتاني معات اكثر من هاد التوعيته اللي معات، وغادي يمشي عاوتاني pour 2 mois ولا 3 mois ديال blessure. يعني تنشوف احنا بقيناش نفكروا كاع واش نلعبوا كره مع فريقين.